كحل كحل. هذا zéro compteur جديد، هذا بدا يدخل. ها طاليان جديد تاع طاليان، كلاونا السماسرة. ها هما تاع مكسيك ولا ما على باليش، طاليان ولا ما على باليش. اول خطره دخل. جديد كحل، يا اللي قلبك كحل كحل. تاع الطاليان ولا تاع المكسيك ولا ما على باليش. هذا تاع من الاعلام هذا. قولوا كحل يا السمسار، كحل يا اللي قلبك كحل، يا اللي ما تبغيش خاوتك يركبوا في طوموبيلات جدد. كحل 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 يا اللي قلبك كحل كحل. ها جديد، ها جديد اليوم ال zéro compteur يدخل من الطاليان ولا المكسيك ولا ما على باليش. ها جديد. شوف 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 الكونغو ال vitrée كي دايرة. شوف شوف، الحمد لله بدات تنحل الازمة، الحمد لله يا ربي. دروك الزوالي يبدا ان شاء الله يحلم بيركب في طوموبيل جديدة ان شاء الله. ها جديد هذا. رانا هنا في ميناء الجزائر العاصمة، ميناء الجزائر. ها جديد zéro compteur. كحل يا سماسري، يا اللي قلبك كحل، يا اللي ما خليتش خاوتك يركبوا في طوموبيل، الله يحرقك ان شاء الله. اول خطره يدخل الجزائر هذا جديد. راهم يريقلوا في الوثائق تاعهم وتدخل الحمد لله يا ربي. ها جديد، ها جديد، ها غير جديد، غير جديد، غير رونو دخلت من رونو الكبش وستيبواي بيجو ثان كاينه بيجو، بيجو غير هي اكثرية رونو. هذا اول خطره دخل هذا، ها اول خطره دخل سما دخلت غير رونو والبيجو، سما انحلت ان شاء الله. partagez partagez، خلي الناس تشوف باللي يقول لك باللي جديد ما كاش وكاع كاينه. شحال سمتهم هذيك من بعد ونهضروا ماشي دروك. شحال السومه، خلي جديد يدخل ومن بعد ساهل السومه، من بعد يهبط وحده. تاك تسقسي على السومه دروك وهي تهبط من البابور، انت تقول لي السومه وكاع البابور. انا مقود هذا يقول لي شحال السومه. الله ها شوف ال zéro compteur، واه شوف شوف ال zéro compteur، شوف شوف العروسة كيف راهي خارجه، شوف شوف الله يبارك، شوف شوف الله يبارك، شوف الله يبارك، شوف فيها كيف خرجت، الله يبارك الله يبارك. نجيب لك وحده ان شاء الله، ان شاء الله، او ان شاء الله يبدا يدي زوج ماشي وحده كاع. وهاد الايامات برك اللي قال لك البابور ما كاش وكاع، قول له ها شوف partagez له خليه يشوف. ما تديش وحده، دي زوج، دي ليك وحده، وحده لخوك، وحده لصاحبك، وحده لعمك، وحده هكا الخير ان شاء الله. يا السمسار راك حزين اليوم. ماشي مشكلة العيد اسمعي خويا، نجيبو خويا وحده normal ماشي مشكلة كاع. بصح السمسار ما يبغيش هذه. انا شوف السمسار، شوف كي راهي خارجه، شوف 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 ستيبوي تاع الخارج كيف دايرة الله يبارك. شوف شوف واقفة يا صاحبي، ماشي كيما الكرتونه تاعنا. شوف شوف كيف الله يبارك يا صاحبي، الله يبارك. صاحبي كيما الكرتون هنايا يبيعوا فيه ما نعرف شحال، ماشية 200,000 ولا 300,000، يقول لك عطاوني 200 ومازال البيع، نبيع ب 500. وخلي عندك تصدي دروك، اركب في ال zéro compteur. كحل يا اللي قلبك كحل. بابا شوف كي راهي خارجه، شوف شوف كبش كي راهي خارجه. هذه وين انت المجاهدين، انت مقود، انت قالوا تاع المجاهدين. يعني نقول لك جديد بدا يدخل ليهم، انت تقول لي تاع المجاهدين. المجاهدين راهم يخرجوا غير ال matériel الخشين، شاك تقول انت؟ يدخل لك ستيبواي، وكان نقولوا la marque وحده دخلت اليوم، الرونو برك، الرونو والداسيا والبيجو. قالوا تهم مجاهدين. الحمد لله الحمد لله، ان شاء الله تسقم اكثر هكا ان شاء الله، يبدا الزوال يقدر يحلم طوموبيل، يركب في طوموبيل، ماشي كيما هكا. هيا السلام عليكم. هيا المهم كحل يا اللي قلبك حلو، وان شاء الله هي الطوموبيل اللي راهي عندك الزنقة هذيك تبور لك ان شاء الله. السلام عليكم.